ايدك. تعال. شكو؟ الحقني، هذا الحيوان الكافر. ليك شوي. ليه؟ انا اشتغل ويا ابوها ودزني اخذها. ما تاخذها، هاي زوجتي، عندي شغله وياها بالاول. زين، الاول تحترم نفسك وتتهم الدولة. ماشي، صار سبع عليه مو؟ بسيط، انا عندك بسيط. طلع عضلاتك عليه مو؟ ترى هاي بيدك ما راح تفيدك. ماشي، راح نشوف. يلا لما غراضك خلينا نروح. يا غبي، قشمرت عليك، أنا مو حامل.